العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أبصارها خاشعة يا أيها الذين أبصارها آمنوا ما لكم لا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أبصارها أموالكم بينكم بالباطل أبصارها إلا أن تكون تجارة خاشعة عن تراض منكم ولا تقتلوا خاشعة أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف يقولون نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا إن أئنا تجتنبوا لمردودون كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. في الحافرة يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل في إلا أن الحافرة تكون تجارة عن في تراض منكم الحافرة ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم في رحيما ومن يفعل الحافرة ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان أإذا ذلك على الله كنا يسيرا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم أإذا كنا سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. أإذا كنا كيف وندخلكم مدخلا كريما. عظاما نخرة يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم قالوا بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض تلك إذا منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل كرة ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا كرة إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم خاسرة. سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. یہاں تک یاد کریے گا. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال دعا نصيب سنائیے. مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسب واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن اس کے بعد کون سی دعا ہے؟ فعظوهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن یہ یاد الله کریے گا. كان عليا كبيرا. وإن خفتم اللهم شقاق انت بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن حسنت يريدا إصلاحا خلقي يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. واعبدوا الله فحسن ولا خلقي تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا فحسن وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار فحسن الجنب والصاحب بالجنب وابن خلقي. السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من اللهم انت كفورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس انت بالبخل ويكتمون ما حسنت آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. حسنت والذين ينفقون أموالهم خلقي رئاء الناس ولا يؤمنون بالله فحسن ولا باليوم الآخر ومن يتق خلقي. الشيطان له قرينا فساء یاد قرينا کریے گا. وماذا عليهم عارف لو کو لے آمنوا آئیں. بالله واليوم عارف الآخر وأنفقوا مما سنائیے. رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم بازار جانے کی مثقال دعا ذرة سنائیے. وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. أنفسي فيها. الله أكبر. کپڑا پہننے کی دعا یاد کریے گا.
صحیح ہے. الحمد للہ الذی العالمين الرحمن الحمد الرحيم للہ الذی مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك کسانی نستعين اهدنا الصراط هذا. المستقيم صراط الذين کپڑا پہننے کی أنعمت دعا ہے. عليهم غير المغضوب نہیں، عليهم اس کے بعد ولا کون سی دعا ہے؟ الضالين ہاں، کھانا شروع کرنے کی دعا یاد ہے؟ الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا يا أيها الذين آمنوا لا اگر تقربوا بسم اللہ الصلاة بھول جائے کون سا دعا پڑھتے ہیں؟ حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو کھانا جاء کھانے کے بعد. أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا اطعمنا. فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من اس کے الكتاب بعد کون سی دعا يستحبون ہے؟ الضلالة ويريدون أن تضلوا یہ السبيل 3 دعا مجھے والله سنائیے گا. أعلم کھانا بعباده کھانا شروع کرنے سے پہلے شروع میں بسم اللہ بھول جائے اور کھانا کھانے کے بعد صحیح یاد کریے گا. صحیح ہے؟ ويقولون سمعنا وعصينا واسمع صحیح، ابھی یاد کریے گا. وأعطنا ليا بألسنتهم اللہ حافظ.